اتفضل يا وحش. ايوه كده. اسمع بقى اما اقول لك، انا مراتي غضبانه وعايزه تدلع النهارده، اوعى وشك. يلا يا وحش. مين ابن الرخمة اللي جاي الوقت دي؟ هو ده وقته؟ ده انا هذبح هطير رقبتك. ايه؟ افتح افتح افتح. مين اللي جابها الوقت دي؟ افتح. ايه؟ في ايه؟ مين معايا؟ مين معايا؟ محدش معايا، انت ظلمة ليه على طول؟ انا ظلمة؟ اه يا اخي، طب بص في المراية وانت تعرف انا ظلمة ولا مش ظلمة؟ ده اللي على وش. ما في ايه؟ ده اللي على وش. مين معاك؟ محل الحاره كلها واقفه تحت مستنيه اشوف مين اللي معاك يا سيد. ايه اتنشرت على النت ولا ايه؟ يا سيد ده الكلب عمره ما هيتعدل، عمره ما هيتعدل. انا هشوف مين، انا هشوف مين. لسه هستناك. هي فين؟ هي فين الكلبه؟ تعالي تعالي لي. دي يا سيد. اه دي كانت فين يا سيد؟ ما تظلمينيش يا شيماء. ما اظلمكش. طب هات واحده خاسه رفيعه عشان تعرف تخبيها حتى. انا اللي تلاقيتها بقى هعمل ايه؟ اديني برمر. ما انت رمراف، انت رمراف. خلاص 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 انت رمراف. انت وانت ايه اللي جايبك معايا؟ ايه اللي جايبك معايا؟ انت بتستخبي علي؟ تعالى تعال. ايه بترمرم يا سيد؟ والله اخر مره يا شيماء. طب هات واحده سمبتيك يا سيد. اخر مره ما عدتش اعملها تاني يا جدع. ايوه صحيح والله. ماشي. اخر ما عدتش اعملها. ما عدتش هتعمل. ما انا هخليك ما عدتش تعملها مش بمزاج. انا ما اعرفش ان انت جايه والله. اه يا سيد سيب المقاش، سيب المقاش.